Bon، السلام عليكم. هنا راني في deuxième étage في 52. هنا ال côté droite هادي اللي مقابلتني F3 وهادي اللي منا F4. نشوفو F4. F4 هاو الصالون تاعها. راهم يخدموا على كل حال، راهم في l'enduit جورنات. هادي F4. هنايا الصالون normalement الله يبارك، يعني الحق يعني مليح. هذا اللي شفتوه هنايا واسع شوية، ça va، هاكم تشوفوه بعينكم. ها الصالون، هنا la cuisine، ها la cuisine، ها الاخر تاعها وفيها طبل الحيط، بصح يكملوا الاخر مازال l'électricité دارت الاخر تاع الدار. ها هناك 53 ما رحت لهاش، mais راهي كيف كيف راهم يبداوهم فيها هكذايا. هادو تما فيها صعيبة الدخلة تاعها هكاك، mais كيف كيف راهم واجدين كيف كيف. هادي هاك هنايا كوزينة، ها باش تشوفو هاك هاي ها وين تشوفو عندي، ها وين الواد هاك 53 راهي من هنايا. ها الخوف هنايا، هنا وين الكوزينة، الخوف تاع الكوزينة. ها البالون، ها الكوزينة، البالون تاع الجهة تاع الكوزينة. هنا وين تجي machine à laver. هاك الآخر تاعها، هاك هاي. هايك تيفي. شنو بيبان شوية، بيبان لازم يريقليوهم شوية، راهم مازال. المهم دوكا يحطو من هنا بسيط على حسب ما قال لي الآخر، قال لي واحد 2 mois هكذاك. هاك électricité بلاصاو الآخر تاعهم، ها مليح بلاصاو. هايك هادي كوزينة وهذا صالون، هذا البيت الأول صالون مليح. كوزينة كانت ما شاء الله كانت جاية مليحة. على ال côté droite هذا أنا في ال bâtiment 52 53 la même chose. أنا مازال ما دارو ال sanitaire. ها وشنو عندك ال faïence هذا marron ما قاسوهاش هنا. هايك معليش، mais واحد يكون في دارو يضرب راسو من بعد تعيك الخسارة برك، هذا ما كان والتعب. هايك هادي ال sanitaire بسم الله. couloir مليح مسقم، ماشي يعني معوج ولا. ها هكاك تشوفها مازال ما دخلوا الغاز هنايا، mais هم يخدموا فيهم. Toute façon toujours là les Africains، mais l'électricien شفت واحد algérien على كل حال l'électricité. هذا بيت، هذا بيت هاوليك، هذا بيت هم électricité هم نديرهم جديد كيما دارو l'électricité. هاوليك هاوليك راني هنايا، راني في deuxième étage، deuxième étage والله ما على بالي نسيت، في deuxième étage، deuxième étage ولا premier étage، mais rez-de-chaussée تحتها. هاك la même chose في la vue. هادي côté هاك تشوف، ها هذا ما حش يهبط، لازم تجبدو بيدك. لازم تجيبو بيدك. هذا بيت. دوك نروحو مجالي من هيك نكملو نشوفو البيوت الاخرين. وهذا بيت، هذا بيت معاه تما في l'enduit. شوف هنا البلاكار، بيت واحد هذا فيه البلاكار، فيه البلاكار. على كل حال البلاكار هذا والله ما يرفد لك حتى حوايج الدراري. هاي هاي ال chambre à coucher غير كيف يا دير البونك ما ديرش خزانه، لا درت خزانه ما ديرش البونك. وهذا بيت، وهذا بيت troisième، بيت troisième اللي يطل من جهة اللي من هيك باش تكونوا على بالكم. يطل الجهة هاي كلشي من الاخير فيهم يديروا في الطين هذاك، في التراب هذاك باش يربوا ال gravier من بعد. يعني الدوال ماشية شوية. فهمني كانت حابسه. انا قال لك كان يحبسوا، قال لك كان ما يزيدوا شوية خدامين ويخلصوا في ناس، قال لي 2 mois fini كامل كلش، قال لي 2 mois تكون فانيه. هكذا قال لي. دوك ها مليك هادي F4، هادي F4. ها.